تعال تعال ابي تعال، انا بفتح، خليك انت خليك. بيقول لك ابو حسن دير بالك من الطريق وخاصة عند الجسر، وبتخبر ابو سلطان وبتقول له انه في بيناتهم واحد دساس عم يشكي عليهم. عرفتوا مين؟ ايه عرفناه، انت بس عطية السر وهو بيعرفه، وبتقول له سوحه بدون ما تساله. ماشي، وغيره؟ دعينا يا بي دعينا. عم فايت. لك ابي انت شو واقف هون؟ يا بي قلت لحالي بركة بدك شيء عاوز شيء. لا لا الله يرضى عليك ما بدي شيء، فوت ما بدي، روح روح. يلا تصبح على خير. انت من اهله، روح. اهلين اهلين عمي ابو ماجد. شو ابو العز؟ لاقيك حايس بالحاره، شو مو جايك نوم؟ لا لا والله، لا والله مو جايني نوم. ايه؟ اقعد خذ لك كاس شاي معي. ايه شو عليه؟ نشرب شاي. شرب. اهلين ابو العز. اهلين ابو ماجد. رح اصب لك نقفة دين كاسة شاي على دين كيفك. صب صب. ومن هون ليصير السحور بنكون حكينا لنا كم سيرة. السحور؟ ايه للسحور، ليش في عليك شيء؟ لا. دوق.